هنيئا لمن أدى الأمانة واحتسب وتكريمه في كل ما هنيئا لمن أدى الأمانة واحتسب وتكريمه في كل ما قد مضى وجب. هنيئا لمن للعلم فرغ نفسه وما صده عن ذلك المبتغى سبب. وعلم عشبالا إلى النور زفهم وحببهم في ذروة المجد بالطلب. مضى ثابتا يحدو خطاهم إلى العلا تحمل مسؤولية العلم ما هرى. بذلك يرجو الأجر من ربه الذي يفيء لأهل العلم بالعلم ما وهب. لمن أخلص الأعمال للخالق الذي به خصه بين البرية وانتخب. ومن عاش بين الجهد والبذل صابرا له عند رب الكون أجمل منقلب. ودنياه يحياها كريما مقدرا وينسى الذي يلقى من الهم والنصب. يروض أشبالا ويصنع مجدهم يشكلهم بالدين والعلم والأدب. يجهزهم فكرا سليما مهذبا لمستقبل أسمى وأغلى من الذهب. هنيئا لكم يا من ورثتم نبيكم وكان لكم بالعلم في إرثه نسب. أضأتم عقول النشء بالعلم والهدى فحطت على ميزانكم تلكم القرب. وحذرتموهم من شرور محيطة يسيرون في درب النجاة بلا نشب. أيا صانع الأجيال يا فاتق النهى زرعت وعهد للحصاد قد اقترب. فسر خلف خير الخلق تبلغ جنة هي الهدف الأسمى بها منتهى الأرب. لتغدو رفيق المصطفى خير من مشى وخير البرايا من أعاجم أو عرب. وإياك أن يمضي بك الجهل والهوى فتردى وتغدو من رفاق أبي لهب. فمن حد عن درب النجاة مكابرا يعيش على ضنك وتنتابه الكرب. فأخلص لرب الكون أعمالك التي بها سوف ينجيك الرحيم من العطب. فأخلص لرب الكون أعمالك التي بها سوف ينجيك الرحيم من العطب.